السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة لا سافور دو ما كويزين. الزلفلاون عسلامة نون على فيديو جديد لا سافور دو ما كويزين. بعد الصلاة والسلام على رسول الله. اليوم ان شاء الله نوجد معكم وصفة اقتصادية بلا مول وبلا كثرة المقادير. نتمنى تتبعوا لا فيديو للاخير باش ما تفوتكمش اي خطوة. اكني كنت نعطيك شي لا سيغيبا كنت ديو لا روسيت ايكونوميك بلا المول يا نسخدم مثلا خلال لي زانغريديون مي الا كتقيم لي اميتا كارا باش تولي لي زيتاب. اليوم جبت لكم وصفه لي بتي بان فارسي بالفرomاج والبولي. الساقي باك تديروا لا روسيت لي بتي بان فارسي بالفرomاج قد البولي. ودوك نبداو على بركه الله في المقادير وطريقه التحضير. ثورا نكماسيم تتولي لي زانغريديون اقلاقنا قبل نمشي نخدم لا روسيت تاعي. نبداو في المقادير. عندي 50 غرام مارغرين دايبه، 58 غرام ياغورت طبيعي، 45 مليلتر زيت نباتي، 5 غرام سكر ما يعادل نصف ملعقه قهوه، 4 غرام ملح ما يعادل نصف ملعقة قهوة، 5 غرام خميرة كيميائية ما يعادل نصف كيس، 2 غرام بيكربونات الصود، و240 غرام فارينة. ثلاث نغالم تاع لي زانغريديون يقلاقن. 50 غرام لا مارغارين يفسين، 58 غرام الياغورت ناتور، 45 مليلتر زيت نسخمر فلوريال، 5 غرام السكر نغنف سترونجيت القهوة، 4 غرام من الملح نغنف سترونجيت القهوة، 5 غرام لا لوفور شيميك نغ لا مواتيي الساك، 2 غرام بيكربونات الصوديوم، 240 غرام الفارينة. خذ الاناء ونحط فيه لا مارغارين دايبه. أدي من السالاديني كنت تسلم تغوص 50 غرام من لا مارغارين يفسين، نزيدو الياغورت طبيعي. انا نكس الياغورت ناتور نيكوت، نزيدو زيت النباتي. نمتس الزيت نيكوت نياكني كنا كدا كيس خدمه فلوريال نكون متيس خدمه ثاني صام في الكخان. نزيدو السكر، نمتس السكر نيكون، نزيدو معاه الملح، نمتس الملح مليح، ودوك جبت الفوق وبديت نخرج. بديت نجيب الفوق ونحط خلاص تتحط في الميلانج. نزيدو حبة بيض، نمتسها من الليلتين كنت، ونزيدو نخرطو خفيف من الميلانج. كيما راكم تشوفوا هنا انا استخدمت البيترا سي بلو رابيد. نتوما تقدروا تستخدموا سالاديي والفوي باك ولا سالاديي والباتور كيف كيف. كني تولي نتا كي تستخدموا غير بيترا يكون تزمن تستخدم تا سالاديي كدو فوي ولا سالاديي كدو باتور. مما الا استخدمتها باتور استخدمت لي زاكسيسوار كي. نزيدو معاه 240 غرام تاع الفارينه. نمتص لا فاريني بقيمه كيما داكي الا قتلت بيكربونات ولا الكيميك. هنا لازم تضيفوا مع الفارينه الخميره وبيكربونات. انا نسيت ضفت لهم مع الاخر.
كيما راكم تشوفوا هنا. دوكا نزيد لها البيكربونات ولا ليغشيميك، بصح نتوما زيدوا لها مع الاول. لكن تولي كيميا متسكره يسموها ليغشيميك البيكربونات. ملي يكون مشي خدمه السمك خدمه لا فارين كامل ممتاز. لكي كيما راكم تشوفوا انا وزنت كاع لي بول تاوعي ب 45 غرام. لكي كنت تواليت وزنا غير لاباتنينو فرقت سيدي بوله كي سانت 45 غرام باش يدفعونا كيف كيف. مي خاصو تسعي مثلا الميزان تخدم الزمرة متى تخدم في سيدي بوله كنت توالم في الهم تجم تسكن كيما يقولوا عينك هي ميزانك. ودوك نبدا نحل في لاباط. كني تسوالي متذاكي قلينا نسليها لاباط مينو باش نخدمها لا فارس. وبالنسبه لا فارس واش عندي بولي اشي وفرماج بورسيون. كني تسوالي متذاكي لا فارس شو صرا البولي اشي والفرماج بورسيون. مي ذاكي كل يوم اللي يخدم لا غارنيتور يساعد خمس. هنا بديت ندير في البيبان تاعي. هاكي كني تسوالي كومونس خدمه لي بتي باني في الدنيا. لا روسيت سهله ومهله. لا روسيت كي تسهل ديرنا عطس.
هنا نص درتو سامبل ونص درت له حبه زيتون. لقيت توالي نص خدمه سامبل. نص نيض نخدم ساعه قوز مولدي المس. ودوك عندي صفار بيضه ندهن لي بتي بان تاوعي بهم ونزيد نرشلهم الجلجله من الفوق. لا تسوالي متذاكي دماغ ضفر زنيت ملالت الدهنه وكل بتي باني هذا نوع سنزوزرا هذا نوع سنزوزرا الجلجله لي سفلى. دوك نديرهم في الفور ثلاث نرى الفور ذبون. اذا عجبت لكم لا غوسيت يا البنات ما تنسوش تخلوا لي لايك وتعليقاتكم المشجعه ولي تلحقوا بالقناه ونقول لكم مرحبا بالجميع. اكني كنت دني عثيق شي ملا تعجبك لا غوسيت بوساكي بالك تسوم تخدم مثي لايك انو مثي دا كومونتير العالي.